تعالوا نعمل الفراخ مع بعض في القلاية وهنشوف شكلها وطعمها يكون عامل ازاي، وبعد كده بقول لكم مواصفات القلاية دي لو انتوا عايزين. اول حاجة عشان ساعات الفراخ بتلزق، فانا ممكن ارش كده شوية زيت هعملها كده عشان انا جربت مرة وحسيت ان هي لزقت. وبعدين هحط الفراخ كده بالشكل ده. طبعا انا كنت متبلاها من فترة وحطاها في الفريزر، فمش متبلاها دلوقتي. ممكن برضه بقول لكم بعد كده التتبيله عامله ازاي. بعدين هنبدا ان احنا نرش عليها زيت بسيط برضه كده، تمام. وبعدين هنا عندنا الفراخ والحاجات دي على درجة حرارة يعني 180 200 مثلا. هي هنا على 200، تمام. بس انا ما عملتها قبل كده على 200، حسيتها ان هي يعني بقت من فوق حمرا قوي، بعدين ما كانتش مستويه حلو من جوه، فممكن اخليها على 180 مثلا. مش عارفه هي كده مظبوطه ولا ايه اهي. وبعدين خليها الاول هنا ربع ساعه او 12 دقيقه ونبقى نقلبها تاني. هنبدا دلوقتي بقى نحطها نشغلها كده. المفروض ان هي كده بدأت. بعد ربع ساعة نشوف شكلها عامل ازاي، وبعدين نقلبها على الناحية التانية. تعالوا بقى نشوف بعد ما وقفت. بصوا ده شكلها، بس هو 12 دقيقة يعني لا قليل. فاحنا هنعمل ايه؟ هنقلبها 10 دقايق وبعد كده رجعها على ده 10 دقايق كمان. ممكن بعد كده ابقى احطها على الناحية دي الاول، وبعد كده ابقى احطها على الناحية التانية في الاخر، عشان يعني برضو ما تلزقش ويبقى الوش بتاعها شكله حلو. يلا نشوف بقى. هنعملها دلوقتي على يعني 10 دقايق كده تاني، ونرجع نعملها تاني 10 دقايق، يبقى هي مثلا كده كلها نص ساعة. بصوا ده بقى شكلها. احنا بقى ممكن كنا نعمل ده ربع ساعة وبعدين نلف الوش بقى نعمله في الاخر هو الربع ساعة. اهي. نحطها 10 دقايق كمان، يبقى كده كل نص ساعة. وده بقى شكلها بعد ما خلصت. فزي ما قلت لكم انتوا ممكن تعملوها ربع ساعة او تلت ساعة، والوش اللي هو اللي فوق بقى يبقى ربع ساعة، فكلها ممكن تكون 35 دقيقة. لو عايزين تعرفوا التتبيلة قولولي في التعليقات، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اشوفكم فيديو جديد. باي باي.